السلام عليكم ورحمة الله. كيف دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير صحيحة؟ اموركم هانية مباركة عواشركم؟ صافي دابا رمضان ما بقى ليه والو، رمضان على الابواب، اللهم بلغنا رمضان. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. بالنسبة للفيديو ديال اليوم، يا سلام، شباكية بواحد الطريقة سهلة وبسيطة ولذيذة مع جميع اسرار النجاح ديالها. غنتقاسم معكم كاع داكشي اللي كنعرف، كاع داكشي اللي تعلمت غادي نتقاسمه معكم البنات. وصراحه الا تبعتوا المقادير وتبعتوا الطريقه اللي انا غادي ندير فكتحصلوا على واحد النتيجه. يا سلام، الشباكيه كتجي معلكه، كتذوب في الفم البنات. كتعاملوها بعدا بلطف لان كتكسر وكتجي مبوقه، كتجي شاربه العسل. وخاصه الا درتوا داك العسل اللي ديجا بارطاجيت معكم، غنخلي لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. ما عليكم الا تابعوني لاخر الفيديو. وبالنسبه للمقادير البنات، عندي هنايا نصف كيلو ديال الدقيق، ما يعادل 5 كؤوس ديال العنبه ديال الدقيق. وعندي هنايا كذلك واحد الكاس ديال الجنجلان، كناخذوه كنسخنوه هكايا في مقيله او في الفران، غير كنسخنوه ما كنحمروش باش ما يعطيناش المروره، وكنطحنوه حتى كيتعلق، حتى كيطلق ديك الزويته ديالو صافي. وكنضيفوا على هذا الدقيق. بالاضافه كذلك غادي ندير واحد الملعقه ديال النافع مطحون ومغربل، ضروري يكون مطحون ومغربل باش ما يقطعش لينا العجينه، وفي نفس الوقت باش ما نبقاوش نتلاقاو مع دوك الطريفات هكا ديال النافع، كيكون غير هكايا دقيق. وغادي ندير كذلك واحد الملعقه كبيره ديال القرفه. بالنسبه لنا هنا البنات عجنت غير معاكم غير نص كيلو، انا راني في الاصل درت 3 كيلو ديال الشباكيه، حيت نص كيلو ديال الدقيق راه كيخرج لينا كيلو ديال الشباكيه. المهم انا كيما قلت لكم عجنت معكم غير نص كيلو. بالنسبه للمبتدئات نصيحه ما تعجنوهاش دقه واحده، يعني الا كنتو غديروا 2 كيلو او 3 كيلو ما تعجنوهاش دقه واحده لانها غادي تغلبكم. انا راني في نفس النهار عجنت هاد العجينه، دزت عجنت وحده اخرى. كيما قلت لكم دزت هنايا واحد الساشي ديال الخماره، معلقه ديال الملح، معلقه صغيره، ودرت هنايا واحد الساشي ديال الخماره. وهنايا عندي نصف كاس ديال الزيت، وعندي والباقي نص كاس ديال الزبده، نص ربعه ديك الزبده مارغرين اللذه، النص ديالها ذوبته ودرته في الكاس، عطاني نصف ديال هذا الكاس اللي كيعادل 200 ملل. وزدت عليه نص كاس ديال الزيت المائده. صافي هذا الخليط دابا كامل غادي هكا نلويه كامل في ديك الزبده، او غادي نبرمو كامل هكا في ديك الزبده. وانا كنبسبس فيه بحال هكذايا كما هو واضح في الفيديو. علاش؟ لان العجينه ديال الشباكيه البنات راه ما كتبغيش تدلك، حنا ما غاديش ندلكوها، هي بحال الصابلي. كنخدموها هكايا كامله باش كاع داك الطحين ينسجم لينا ويتشرب لينا ديك الزبده، كما كنديروا الحرشه يا البنات قبل ما نعجنوها، ولا بحال الصابلي كما قلت لكم، لان ما غاديش نعجنوها. صافي غنستمر بهذه الطريقه هذه حتى كاع داك الدقيق ديالي كينسجموا لي جميع المكونات. ونعاود نرجع معكم كيف ما هو واضح. هانتوما راه الخليط كامل انسجم لي. دابا غادي نجي باش نضيف السوائل. عندي هنايا البنات واحد البيضه. اول حاجه غادي نديرها هي غادي نوجد الخليط اللي غنجمع به العجين. عندي قرعه الماء الزهر. انا البنات الشباكيه ما كنعجنهاش بالماء، كنعجنها بماء الزهر فقط. عندي هنايا قرعه ديال الماء الزهر درتها في نفس الكاسرونه اللي ديجا ذوبت فيها الزبده. غادي نضيف عليها واحد الملعقه ديال الكركم البلدي، او ممكن ديروا الملون الغذائي، عفوا كما قلت لكم ممكن ديروا الملون الغذائي، انا كنفضل هكايا الحرقوم البلدي. غادي نردهم البنات فوق عافيه مهيله، غير كيوليو دافيين فقط غير كيدفوا فقط، ما كيسخنوش مزيان. عندي هنا واحد البيضه ما غاديش نضيفها كامله، غادي نضيف منها ملعقه كبيره فقط. علاش؟ فاش كديروا بيضه كامله او اصفر بيضه كامله في الشباكيه راه غادي تغلبكم الكشكوشه في القليان، غادي تولي تبان لكم غير الكشكوشه، ما غاديش تبقى تبان لكم الشباكيه، خاصه المبتدئات. انا كندير فيها هكايا غير معلقه. علاش؟ باش كتعطيني ديك الطراوه صافي بلا ما تعذبني في القليان. ضفت هنايا 2 معالق ديال الخل، 2 معالق كبار ديال الخل صافي. وغادي نجيب هنايا
الروح ديال اللوز. ممكن هذا اختياري، ممكن البنات ديروا اللوز مطحون عوض الزنجان، او ممكن تخلطوهم. انا درتها بالزنجان، عجنتها بالزنجان ونكهتها غير بالروح ديال اللوز. هذا الروح البنات راه قرعه كبيره، انا غير درتو في هذه راه كيدير 7 دراهم، راه رخيص، كيبقى عندك شحال. صافي كنجيب دابا داك الخليط من بعد غير ما ولا لي دافي شي شويه باش يساعدني في العجين. ممكن تعجنوا به بارد الا بغيتو. انا كنت زربانه، بغيت العجينه تطلق راسها دغيا وتنسجم لي مع ديك البيكان باودر اللي درت او الخماره تاع الحلويات. صافي انا جاني العبار هو هذاك، يعني هاد القرعه ديال الماء الزهر غادي تعجن لي، غادي تجمع لي هاد العجين وغادي تجي لي واحد العجين ما كتكونش مرخوفه طبيعه الحال، راه كتكون شباكيه، كتكون واحد العجينه اللي قاصحه شاده راسها، ما كتكونش عجينه اللي مرخوفه. واضح؟ المهم كما قلت لكم، وممكن نتوما تزيدوا او تنقصوا الماء الزهر على حسب نوعيه الطحين اللي نتوما دايرين، لان كاين الطحين اللي كيشرب، كاين الطحين اللي ما كيشربش. انا هنا جاني العبار هو هذاك. صافي غادي نولي نجمع العجين بلا ما ندلكها، كنجمعها بلا ما ندلكها. وهنايا البنات شفت اللون ديالها باهت شي شويه، غادي نعاود نزيد شي شويه د الحرقوم، غادي نكبو عليها غير هكاك، وغادي نحاول نخلطو مع العجين عفوا، باش تولي لي ديك العجين شي شويه صفراء. وممكن تخليوها هكايا، المهم لكم الاختيار. ما جمعت انا العجين ديالي، فغادي نشكلها على هذا الشكل، وغادي نقطعها على 4 يا البنات. غادي نقطعها على 4، وكل وحيده غادي نشدها، غادي ندلكها بالمدلك غير شي شويه، وغادي ندير ليها بحال الطويه ديال المسمنه كيف ما هو غادي يكون واضح في الفيديو. ومن بعد غادي نغلفها بالبلاستيك الغذائي او السلوفان، وغادي نخليها ترتاح. ضروري كنخليها ترتاح هكذايا، انا واحد تقريبا واحد 15 دقيقه حتى 20 دقيقه كنخليها كترتاح العجين مزيان، لان كما قلت لكم راه ما درتش فيها انا خميره العجين، درت فيها انا غير باودر، فراه ما غاديش تفاعل ليا الخميره فيها. كما قلت لكم كنسرحها شي شويه بالدلاك، ماشي كنرقوها غير شي شويه، وكنجمعها بحال الطويه ديال المسمنه. صافي وغادي نشكلها على هذا الشكل حتى نسالي جميع العجين اللي عندي.
بعد ما غلفتها يا البنات دابا غادي نخليها ترتاح كما قلت لكم. في هذه المرحله هذه كاين اللي كيقدر يبيتها ليله كامله راه ما كيوقع عليها والو. بالنسبه لي بغيتو تنقصوا الخدمه هنا من بعد ما ارتحت لي غادي نجي دابا باش انني غادي نحاول نقطعها كل وحده يا البنات، كل كره يا البنات من دوك المربعات اللي درنا او كل مربع من دوك المربعات اللي درنا غادي نسرحوا شي شويه بالدلاك وغادي نقطعوا عاود على 4. كيف ما هو واضح العجينه في الاول قطعتها على 4 وغلفتها درتها على شكل مسمنه وغلفتها. دابا كل داك مربع اللي غلفنا كنجيبوه كنسرحوه بالدلاك وكنقطعوه تاني على 4 وكنحطو في شي بلاستيكه حتى كنكمل العجين ديالي كامل. انا كيعجبني نخدم بهذه الطريقه هذه باش تكون عندي الخدمه منظمه. كنصيب العجين كامله على هذا الشكل عاد غادي نجي ديك الساعه باش انني نسرحها. بالنسبه لي انا في التسراح غادي نديرها الماكينه. ممكن اللي ما عندكمش الماكينه ديروها الطريقه اللي درت وتعوض الماكينه تسرحوها بالدلاك بالاستعانه بالقليل من الدقيق. المهم ما علينا، قلت لكم كل مربع غادي نهزو نسرحو شويه بالدلاك ونقطعوه على 4 ونديروه في البلاستيكه حتى نكمل العجين كامله. عاد غادي نجي نسرحها في الماكينه. وهنا يا البنات من بعد ما قسمت انا كاع دوك المربعات اللي عندي كل مربع قسمته على 4 غادي نجيب دابا دوك المستطيلات هكذايا غادي نسرحهم شي شويه بالدلاك وغادي نحطهم جانبا. كل واحد كنسرحوه بالاستعانه بالقليل فقط من الدقيق وكنحطو جانبا حتى كنكملهم كاملين. انا كيعجبني نتبع هذه المرحله هذه في الخدمه. اول حاجه كتوفري عليك الوقت، ثانيا كتخدمي منظمه كلشي عندك منظم. الطريقه عمليه تري براتيك. المهم من بعد ما سرحتهم كاملين بالدلاك شويه دابا غادي نجي ندوزهم في الماكينه. كما قلت لكم الماكينه ممكن تعوضوها بالدلاك عادي الا ما عندكمش الماكينه. اللي عنده الماكينه المره الاولى درتهم على رقم 7 تندوزهم تاني انا كامل على رقم 7. عاد غادي نجي تاني نديرهم على رقم 2. رقم 2 هو اللي غادي يعطيني داك الريق في العجين. المهم المره الاولى كندوزهم في رقم 7 كاملين حتى كنكملهم كاملين باش كتكون الخدمه منظمه. من بعد غادي نجي نبروغرامي الماكينه على رقم 2 وغادي ندوزهم تاني على رقم 2 كما هو واضح في الفيديو صافي. وغادي نبدا نشبك فيهم ديك الساعه. بعد ما ساليتهم كاملين درتهم على رقم 2 دابا غادي نجيو لاهم حاجه اللي هي التشباك. انتم شوفوا معايا غادي ناخذ كامل داك العجين على شكلها مستطيله غادي نقطعها الاشرطه. ها انتم كيف ما هو واضح ما غادي نديرها كلها كنقطعها على شكل اشرطه. انا في الاول درتها على شكل مربع من بعد بقيت كنقطع على شكل اشرطه باش يجوني دوك المستطيلات هكا مقادين ولا اسهل. ما كاين مسهل من هاد الشبكه البنات. ها نتوما شوفوا معايا شنو غادي ندير. غادي ناخذ 5 ديال الاشرطه كنحط واحد كنحط عليه الثاني كنحط عليه الثالث الرابع الخامس 5 ديال الاشرطه كما هو واضح في الفيديو. وغادي نجمعهم وغنزيرهم هكا من الجناب وكتعطيني شباكيه مشبكه. يا سلام ما كاين ما احسن من هاد الشباك ما كاين مسهل من هاد الشباك. انا البنات هذا هو الشباك المعتمد عندي هذه سنين هذه هو اللي كندير او كندير ديال الاشرطه. كنقطع شريط طويل وكنبدا كنبرمو على صباعي ولكن هذه كتاخذ شويه ديال الوقت. مي هذه سهله جدا عمليه دغيا وخاصه المبتدئات راه ما غاديش تحلو في الشباك نهائيا. كتشدوا 5 الاشرطه كل واحد كتحطوه على الاخر حتى كتجمعوا 5 وكتزيروهم هكا من الجناب. داك الخامس كتحاولوه كتحطوه في الوسط كيف ما هو واضح في الفيديو. دائما داك الخامس كنحاولوا نجيبوه هكا في الوسط وكنزيروا العجين كنزديوها مع بعضياتها فهمتوا. الاطراف كنلاقيوهم بحال هكذايا مزيان وكنجمعوها كنجمعوا ديك الشباكيه صافي وكنحطوها فوق شي منديل او في شي صينيه كنخليوها كتنشف. وحاجه مهمه البنات فاش كنساليو الشباك
راه مهم جدا ان نخليو العجينه تنشف، ماشي تزربيو بها تقليوها، ما تزربيوش تقليوها نهائيا، لان الا زربيتو قليتوها غادي تبدا تحل لكم وهي في الزيت. المهم كما قلت لكم ما كاين ما سهل من هاد الشباك، 5 الاشرطه كتزيروهم هكا في الجناب، كتجمعوهم هكايا مع بعضياتهم كما واضح في الفيديو، ما كاين ما سهل منه. دغيا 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 راني قديت البنات 3 كيلو والله العظيم، راه دغيا راه ما كتاخذش الوقت نهائيا. هاد الطريقه هذه ما كاين ما سهل منها. البنات من بعد ما ساليت الشباك كيف ما هو واضح في الفيديو قلت لكم انا راني كنخليها كتنشف. عرفتي العجينه هنايا كتقيسوها كتلقاوها نشفات، نقصحت شي شويه، ما بقاتش هكاك كيف ما كانت. ما فين كتعرفوها باللي راها غادي تكون ناجحه، غادي تولي معكم مفرت حتى كتذوب في الفم. هنا غادي نجيب الزيت، غادي نسخنوها مزيان، وكنجهدوا العافيه في هذه المرحله هذه. فاش كنحطوا الشباكيه كنجهدوا العافيه. علاش؟ حيت الا كانت العافيه الا كنا ناقصين لها غادي تحل لينا الشباكيه في داخل ديال الزيت، فكنجهدوا العافيه هنايا حتى كتجمع لينا ديك الشباكيه وكتطفى فوق الزيت، كتطلع فوق الزيت. عاد كنردوا العافيه للمتوسط. علاش؟ باش ما تخطفش لينا الشباكيه وتحمر غير من برا. حنا بغينا الشباكيه ديالنا طيب وتكون مقرمشه وكتذوب في الفم ومورقه. يا سلام صراحه كتجي لذيذه والله العظيم. جربوا هذه الطريقه، وهاد الطريقه في التشباك هذه راه ما دايراش، ما كاين ما احسن منها هذه. يا سلام ما كاين ما سهل منها، وخاصه اللي ما عمرهم شبكوا راه غادي يشبكوا هاد المره هذه صافي. وغادي نقليها يا البنات، غادي نعملها بلطف. هنايا البنات تكونوا عاملوا الشباكيه بلطف، لانها فريمون حنا خليناها تنشف فكتولي كتفرزت معنا كتكسر معنا. فعودوا قلبوها غير بشويه، وحتى فاش ديروها في العسل ما تضغطوش عليها، هزوا العسل غير من الجناب وكبوها عليها باش ما تكسرش لينا. راه الا ما درتوش هكاك راه غادي تهرس معكم الشباكيه، لان فريمون العجينه راها كتذوب كتفرتت كتذوب في الفم. يا سلام والله جربوها وردوا عليا وغادي تعرفوا علاش كنهضر.
بعد ما تقلات لي الشباكيه ديالي البنات، دابا غادي نجي نبدا نحطها في داك العسل اللي قلت لكم في الفيديو ديال العسل. قلت لكم بلي انا خليته حتى برد، نسنتو بشي شويه ديال الروح ديال اللوز، غير القطره فقط ديال الروح ديال اللوز باش كيعطينا ديك النكهه ديال اللوز في الشباكيه، كتجي رائعه. هنا غادي نبقى نهز العسل غير من الجناب. هنا تحيه لاختي ناديه، راه هي اللي كدير العسل هنايا في هذه المرحله هذه. قلت لكم كنبقى نهز من الجناب بحال هكا العسل، وكندير على الشباكيه غير بالمهل باش ما نكسروش الشباكيه ديالنا، وكتبقى لينا هكا في العسل حتى حتى كنديروا الشباكيه في المقله القليه الثانيه، حتى كنقلبوا الشباكيه كتحمر لينا من واحد الجهه ونقلبوها الجهه الثانيه. عاد كنحيدوا البنات هذه من العسل، كنديروها في شي شبيكه او ممكن ديروها في الكسكاس ديال السكسو اللي كنفورو فيه، وكديروه كشي بانيويه من التحت باش داك العسل ما يبقاش، باش داك العسل يتجمع لكم باش تستعملوه مره اخرى. وكنخليوها حتى كتستقطر بما نبغيو نديرو وحده اخرى. كنخليو المده اللي كتستقطر فيها هي بما تشرب لي وحده اخرى العسل ونبغيو نديرها ثاني في الشبكه، كنكونوا صافي حيدنا هذيك درناها في شي بانيوه ولا في شي سطل، وكنرشوها بالجنجان كما هو غادي يكون واضح عندكم في الفيديو. المهم هو هاد المرحله هذه تخليوها تشرب العسل، ما تحيدوها من العسل حتى تقلبوا القليه الثانيه اللي في المقله، عاد كتحيدوا بحال هكا كتشدوا الوقت للشباكيه. وكما قلت لكم كتهزوا غير من الجناب وكديروا عليها العسل باش ما تكسروش الشباكيه، كتجي واحد الشباكيه يا سلام ولا في الاحلام. وبالنسبه للبنات لهاد النكهه هاد اللوز حاولوا ديروها، لان كتعطي النكهه هاد اللوز اكثر من انكم الا وظفتوا اللوز، وكتعطي واحد المذاق خطير جدا جدا. المهم غنخليكم مع الفيديو، راني كثرت الهضره بزاف. وها هي البنات الشباكيه ديالي شتو على الوين اي شكلها صراحه كتشهي. كنخليها كتقطر، قلت لكم كاين اللي كيدير الشباكيه كتقطر وكيهز وحده اخرى يحطها عليها، هذا غلط البنات، هاد الطريقه غلط، ما تجنبوها. المهم الاناء اللي غادي ديروا فيها الشباكيه دهنوه غير هكا بشي شويه ديال العسل فقط، بالقليل فقط، او ممكن كاع ما دهنوه. المهم كنحط هنا الشباكيه اللي استقطرات لي واحد شويه وكندرر عليها جنجلان محمر، وكنعاود كنستمر بحال هكا. اللي تقطرات لي كنحطها في السطال او في الاناء اللي انا غادي نجمع فيه الشباكيه صافي، وكنستمر بهذه الطريقه، ماشي كل وحده كنخليها وكنحط عليها وحده اخرى كتسقطر عليها. هذه طريقه غلط اللي بالنسبه اللي كيخدم بهذه الطريقه يحيد ديك الطريقه ما يخدمش بها. المهم هكا كنستمر حتى كنكمل الشباكيه ديالي كامله. هذه هي الشباكيه ديالي البنات من بعد ما وجدت معايا، فهي كتجي على هذا الشكل كتشهي البنات. الشباكيه ديال خفان زربانه البنات. انا لقيت ليها السميه قبل كاع من نديرها معكم، قبل كاع ما نسجلها، قبل كاع ما نوجدها لقيت ليها انا السميه.
وهكا غنحط عليكم في اليوتيوب، غنقول لكم الشباكيه خافه نزربن، عنوان حصري في اليوتيوب ما دايرش. المهم ما علينا. هذه هي الشباكيه ديالي انا غنقسمها معكم. شوفوا معايا كيفاش مبوقه، راها كتجي مبوقه، كتجي كتذوب في الفم، واحد المذاق يا سلام. النكهه اللوز كتعطيها واحد شي حاجه يا سلام. عسيره انا دقت وعاودت دقت. المهم كون ما حشم زعما راه كنت غندخل فيها طول وعرض. وكنتمنى انكم تجربوها يا ربي وتعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. وعواشركم مبروكه. دخل عليكم يا ربي هاد العواشر هادي باش مت من نيتو يا صدي يا ربي، والله يجعلها مغفره للذنوب يا ربي، تغفر لنا في الذنوب في هذا الشهر الكريم هذا. وهكذا البنات وصلت الى نهايه الفيديو. ما تنسونيش من التعاليق ديالكم الزوينه، وعافاكم البنات. بارطاجيو الفيديو، بارطاجيو وعاودوا بارطاجيو. والى اللقاء في فيديو جديد مع اقتراحات اخرى ان شاء الله للشهر الكريم.